شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعناكم بلعبة ماينكرافت اكيد، فلا تنسون لايك، اشتراك. وياكم من احمد جيم. راح تقولون ليش فعل game mode؟ صار عندي اضطراب باللعبة ذاك العالم ومسحت اللعبة، فقلت اعيدها وهنا ابني بيت. ما راح اخذ اي شي غير ادوات ال stone. لازم نبني لنا بيت حلو. خل يعني نسوي لنا غرض، مثلا بيت حلو. وانا ذني الاغراض اللي راح اخذهن نحتاجهن بس، بعد غيرهن ما اخذ شباب. مهم، فيعني اعذروني، خاف صوتي من فت، اعذروني. بعد شي اخذ بعدين الادوات او شغلات هيك. Campfire تفيدني. راح تقول شو اسوي بال campfire؟ حط هيك على دار البيت، 100% شموع. فاعذروني اذا فعلت game mode اول ما نبني البيت. اوقف كذا شذرة، ايش خسران هو هو. اول ما تعلم تبني لك بيت حلو، كل زاوية تجي هيك تقيس زوم 1، 2، 4. الخط الأول شو اسوي النوب؟ يعني راح اسوي طابقين، عمود مخزن واخ مخزن هم. تحسب 1، 2، تحسب 1، 2، 3، 4. هذا راح يصير هيك السقوف. هنا بتحسب ايش قد راح يصير بلوكتين. لا، تحسب من الهيكل. يلا 1، 2، 3، 4. 1، 2، 3، 4. هنا بتجيب هاي، هنا بتصعد 1، 2، 3، 4. تجيب هاي تلازقين عشان البيت 4 فيه. 1، ما صار نفس هذا. تحسب 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. هنا راح يصير الباب. ايش راح تقولون 7؟ شباب راح يصير بيت هيك. طبعا هم تحسب 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. هنا من تحسب أوه فوق. هنا تحسب 1، 2، 1، 2، 3، 4. مو شباب راح يصير عندي صفحة هيك يعني إن شاء الله، وما أخذ غير الأدوات ال stone. تقولون تاخذ أدوات iron وها، لا لا، غير stone ما آخذ. أسوي لي مزرعة وحظيرة مع حيوان نار من كل شيء. نار ترفع لفوق 4. لا أتعب حالي وأجيب غير ما أسوي وأزرع لي بيت وجزر بس. وراح أسوي فوق سطح، فوق السطح. قست. انا قبل شباب ما اقيس، صار عندي اخطاء بالبيت، راح يصير ها شباب ما يطلع لنا شاشة. هسه راح يطلع. نزود ادوار اثنين ثلاثة بلوكات، نزود من كم في بلوكات، نزود مهم شباب يجي. ها هو واحد اثنين ثلاثة أربعة، هم تحسب واحد اثنين ثلاثة أربعة. شباب راح أسوي هذا البيت، راح يقولون ها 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 عرفت غشاش غشاش، شنو هذا البيت كبره؟ العالم peaceful. هذا الفوق راح يصير هاي جوا، مثل هنا مو غرفة نوم، مو غرفة نوم عيوني. المهم فلا تنسون like، يعني وصلتكم كل فيديو جديد. طبعا هاي كل فيديو اقولها، فاعذروني اذا صوت ناصي، يعني حطوا لي لايكات واشتركوا ان شاء الله معك. نجي هيك، نجي يعني فالمهم شباب اطلبوا من عندي العاب بالتعليقات. انا جاي اشوف ليش خسران، اذا متحط حتى لو ما عجبني حط like دعم الي، هو ال like على قولة جماعة الكهرب، ال like ما تحطون. هذا الجوال ما اخليه يعني فترة وغيره، غيره مو هسه. فلا تنسون فشباب اطلبوا من عندي لعب، انا كهيش لاعب لو لاعب يعني ليه يحب يلعب العاب gaming، يحب. أنا أصحب لعبة ماينكرافت لأن لعبة جميلة جدا. ماينكرافت الأصلية هاي نفسها بس شوية بيها اختلافات لما تتركب. فأنا درجة تقييم قيمها 3 نجوم. شغلة واحدة بيها مو زينة هي المشكلة الإعلانات. فإن شاء الله يعني بالفيديوهات القادمة نجمع iron. أنا خلف الكواليس يوميا، بعدين ينزل لكم إن شاء الله فيديو. مثلا أنا اليوم نزلت فيديو، باكر ننزل فيديو. أساس مع الجو خلص الجو. دقة. خل احطه بالارضية هسه. شمع من يعني هيج راح اسوي شباب سور. هذا أنا ليش راح اسوي هاي؟ سمعون شباب، حط له هنا creeper. ها اجتني شغلة شباب، اسوي مو بتراب. ما يفهم شباب مو بتراب شنو، شلون شي عالي. اشمع المنطقة مالتي فوق، يعني خلينا نقول 40 بلوكة. يعني اسولفكم ها سالفة صايرة بي ماينكرافت شباب. انا ماينكرافت نازل العب ويا اصدقائي، هاي يصير بيها. هنا راح اخلي انا الحيوانات. تقولون ليش ما يصير شو؟ انا هنا راح اخلي الحيوانات. خل اغير لوني قعدتي هسه. شوفوا هنا ريحة، تقولون ليش احط هاي؟ بس اسمعون شباب. تقولون ها ما يقدر. ف يعني طبوا من يمكن نزلت هسه. شوف شباب، جاي يصير عندي مشكلة مرات، مشكلة بالتسلسل يصير ما هو، وإذا صوتي ناصي دقيقة دقيقة. فخلصنا هذا المكان، خلصت ان شاء الله اسم برا او لا على حديقة مثلا. هنا راح اسوي الحظيرة مالتي. واه راح اخليه هناك، اخلي صفحات. شوفوا شباب، اول game انا ما شوفوا اسوي لون اصفر. شنو ذولا؟ ها ايزي دقيقة. المهم شباب، ان شاء الله جزء ثاني راح نسوي. وصلنا لكم نهاية الحلقة، هذا راح يصير الجزء الاول لين 14. الجزء الثاني هسه نزله ان شاء الله. ولا هذا الفيديو انا اكمله. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.